بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها النخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم खुशनुदी मोहम्मद वालिदैन मोहम्मद के लिए बुलंद तरीन सलावत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا نادعيا مظهر العجائب تجده مملك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي عليه السلام إنما وليكم الله ورسوله الذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة سلام الله عليها بضعة مني وسيدة نساء العالمين وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم أنس راشدي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم اللهم اجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته الليل والنهار واجعله لي حجة يا رب العالمين پروردگار عالم جلال واسطہ محمد والے محمد عزت و حرمت واسطہ ائمہ اہل قسمت طہارت واسطہ انبیاء نصرت کی نبوت واسطہ پروردگار عالم حق معصومین علیہ الصلوۃ والسلام اسمت و اکرام السلام مجلس اعلیٰ اور کلام حکیم کی تلاوت اس کا تمام تر اجر و ثواب اور اس مقابل 38 مرتبہ قرآن حکیم کی تلاوت ثواب سورہ یاسین مبارک 30 مرتبہ اور بسم اللہ سے رحمت اللہ شریف رحمت اللہ سورہ ملک مبارک 50 مرتبہ آیت کرسی 50 مرتبہ نعرہ
سر وإنا إليه راجعون. محمد بتا دو